السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة معنا درس جديد ومعنا فكرة جديدة. النهاردة يا جماعة إن شاء الله هنشرح لكم درس جديد وفكرة جديدة، فكرة بسيطة لكن جميلة. الأدوات اللي نحتاجها، نحتاج لزق 2 سم، ده يا جماعة لزق 2 سم، تمام. باعتبار إن ده الجدار بتاعنا، هنبدأ من زاوية الجدار نلزق هنا ونوصل بالطريقة دي بزاوية الجدار الثانية. بعد ما عملنا لزق بالشكل ده يا جماعة، هنحتاج مسطرة وقلم، تمام. هنبدأ نقيس من اللزق اللي احنا لزقناه من الناحية دي كده، تمام. هنا بالظبط كده 20 سنتي، وهنعمل علامة. الناحية التانية نقيس برضو 20 سنتي وهنعمل علامة، تمام. هنبدأ نقيس 20 سنتي يا جماعة ونعمل علامات، وهنبدأ نوصل العلامات اللي احنا عملناها بالطريقة دي. طبعا يا جماعه بعد ما لزقنا الجنب بتاعنا بالشكل كامل زي ما حضراتكم شايفين بدرجه مايله 45 درجه، هنحتاج قطعه خرطوم زي ما حضراتكم شايفينها دي. ده خرطوم سوسته موجود عند الكهربائي، المتر بتاعه يعني لا يتعدى سعره جنيه واحد، وقلم علشان هنعلم بيه. وهنيجي هنا في اضيق زاويه في الشكل بتاعنا، هنثبت الخرطوم بالشكل ده باستخدام القلم وهنعمل خط، تمام. كل ما ينزل كبر الخط بتاعنا. تمام زي ما حضراتكم شايفين نفس الشكل كده. بعد ما انتهينا من اول واحده يا جماعه، الثانيه بقى هنثبتها فين؟ هنثبتها في الزاويه. نلاحظ ان اخر خط عمل زاويه مع اللزق اللي هنا، فهنثبت دي كده، تمام. وهنبدا نكرر نفس الحكايه. طبعا بعد ما عملنا الشكل ده، نبدا من هنا الزاويه الصغيره دي، تمام. وهنبدا نكرر نفس الحكايه، نمشي بنفس النمط لغايه لما نخلص الشكل بتاعنا بالكامل. يا جماعه بعد ما رسمنا الخطوط بتاعتنا باستخدام الخرطوم السوسته واستخدام القلم الماركر، الخطوه اللي جايه باستخدام فرشه صغيره، تمام، ولون اسود، هبدا امشي على الخطوط اللي انا عملتها باستخدام الفرشه بالطريقه دي. طبعا يا جماعه في ملحوظه حابب اقولها لكم، انا هبدا اكمل الشكل بتاعي، تمام، باستخدام الفرشه مباشره على الرسم. لكن لو حضرتك مش محترف في استخدام الفرشه، اول مره تستخدمها، يستحسن انك انت ترسم الشكل بتاعك بالخرطوم القلم الماركر في البدايه، تمام، وبعد كده تمشي عليه بالفرشه، هيكون افضل معاك علشان النتائج تطلع حلوه معاك وما يحصلش معاك اي اخطاء. لكن انا طبعا هكمل على طول باستخدام الفرشه مباشره زي ما حضراتكم هتشوفوا.
يا جماعه بعد ما رسمنا الخطوط بتاعتنا بشكل كامل، الخطوه اللي جايه باستخدام مسدس الرش هنعمل ظل حوالين اللزق بتاعنا. لو ما عندكش مسدس رش يا جماعه تقدر دايما تشتغل بعبوات السبراي زي ما بنقول دايما. هنبدا نعمل الظل بتاعنا بالطريقه دي حوالين اللزق من الناحيتين يا جماعه، ظل خفيف جدا. بعد ما خلصنا مرحله التظليل هنبدا نشيل اللزق بتاعنا ونشوف الشكل النهائي للديكور. طبعا ده يا جماعه الشكل النهائي للديكور بتاعنا زي ما حضراتكم شايفين، شكل من اشكال الخداع البصري 3D. لو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك وشير. لو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس، ونشوف حضراتكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه وافكار قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.